السلام عليكم خاوتنا من الحداد للحداد، نحييكم كامل. مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خاوتنا كالعادة والعوايد، واش كاين جديد نحط لكم. اليوم عندنا مخده وكاين واحد بضاعة ما شاء الله تبارك الرحمن. دخلت اليوم طلعوا لنا غير live خاوتنا، partagez ال live ال maximum باش نلحق كامل les clients تاعنا. رانا متواجدين في البليده، بلاد يعيش، حي جواجله، داخل marché نور خاوتنا، داخل marché نور. مرحبا بكم، طلعوا لنا ال live خاوتنا باش نلحق كامل les clients تاعنا. بارك الله فيكم. قلنا مخده orthopédique بالطبع الله يبارك، 35 la pièce، 3 ب 100. هكا حسين، 35 القطعة، 3 ب 200,000، 3 ب 200,000. الله يبارك ما شاء الله. راه كاين جديد اليوم خاوتنا، راه كاين جديد اليوم، خير كبير. شنو هي 3 pièces descendus لي خاوتنا في الكبير في الوافي. خلاص شوية شوية les motifs، عبد دخلت arrivage ما شاء الله. 3 ب 200,000 orthopédique خاوتنا، antidérapant، كذايا منايا ما شاء الله في الوافي، les couleurs ما شاء الله. 3 pièces ب 200,000 خاوتنا. الفلالان خاوتنا 180، 3 ب 180,000، 3 ب 180. الله يبارك ما شاء الله خاوتنا. فاليزا 5 pièces حسين، دخلت الفريزه خاوتنا 5 pièces. شحال حسين؟ 12 50. صحيت صحيت خوتنا، قوة الله يبارك، vrai incassable خوتنا، vrai incassable، غير جديد وغير الماركة خوتنا في الوزارة العرائس. الله يبارك ما شاء الله. 5 pièces 12 50، 5 pièces 12 ونص ما شاء الله. طلعوا لنا ال live خوتنا، j'aime commentaire فضلا وليس امرا. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك خوتنا، ربي يحفظكم على الدعم كامل تقدموه لنا خوتنا، سواء في اليوتيوب ولا الفيسبوك. باش نذكروا خوتنا رانا دايرين طنبوله واعرة في اليوتيوب خوتنا، ادخلي abonner كفاية اسمك ولقبك والولاية تاعك، تسيب ال live تسيب فيديو، شارك واربح خوتنا. مسابقة normalement ان شاء الله بربي le vingt باش تطيح حسين، le vingt بالجمعة، الجمعة ولا السبت خوتنا يكون السحب ما شاء الله على المباشر خوتنا، على المباشر السحب باذن الله. الصدق والمصداقيه في الوزارة. قلنا 5 pièces حسين شحال درنا لها؟ 12 ونص. les couleurs غير tendance، عندك ال rose، عندك ال bleu، عندك ال blanc cassé بال rose والكابوتشينو وال noir. 12 ونص 5 pièces خوتنا. jeté 4 خوتنا ب 200,000، 4 ب 200,000، 25 للقطعة، 25 للقطعة. زيد واش عندنا حسين؟ يحبوا ال solde حسين. هذا واش باقي؟ 100,000 couette pour enfant خوتنا، غير ال fillettes فقط، غير ال fillettes فقط. 100,000، 100,000 خوتنا، 100,000 couette مطرحة فيها مخدة ما شاء الله. 100,000، 100,000 فيها les designs تاع هذه ميكي ماوس، وفيها واحد الميكي ميني ماوس واحد اخر. مريقله مريقله، 100,000 في ال couette خوتنا. مرحبا بكم. tapis تاع المنسوج خوتنا، tapis تاع المنسوج راهو 200,000 في 2 mètres sur 1 متر 50 حسين، 2 20 1 60 خوتنا. عندنا ال tapis 2 mètres sur 3 متر في ال 3D خوتنا. الله يبارك ما شاء الله. شحال درنا له حسين؟ 320 خوتنا، 320,000، 320. الهيدوره خوتنا، lapin خوتنا، حاجة la haute qualité خوتنا، قوة الله يبارك، قوة الله يبارك ما شاء الله. زوج صغار ووحده كبيرة هكا حسين، زوج كبار زوج صغار وحده كبيرة، زوج صغار ووحده كبيرة. راهي 300,000، راهي 300,000 فقط. ال beige cappuccino وال blanc cassé وال gris. صحيح صحيح صحيح، كابوتشينو وال beige وال gris، cappuccino beige وال gris. شو ال tapis خاوتنا الله يبارك، tapis واعر خاوتنا الله يبارك، فيه 2 mètres sur 3 متر، راهو 320، راهو 320. تخسرتي بابور homme، حاجة la haute qualité très bien finie الله يبارك ما شاء الله. وفي الوافي خاوتنا في ال VIP حسين. VIP. VIP خوتنا، حاجة الله يبارك. تحياتنا ليك خويا العربي تاع ال marché، مرحبا بك. تجي لباس. قوة قوه، الله يبارك. لباس خوتنا، عندك ال bleu وعندك ال gris وعندك البوردو، واش عندك ثاني حسين؟ trois couleurs وال bleu هذا، quatre couleurs خوتنا، quatre couleurs في ال VIP وافي. حنا حابة la qualité حسين، قوة قوه، الله يبارك. حنا حابة نديروها في المانكا، هايل هايل خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. والسعر تاعو حسين؟ 4800 خوتنا، 480 الف. tissu بالطبع، tissu بالطبع خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. 480 خوتنا، 480. مازال كاين جديد خوتنا، طلعوا لنا ال live، مازال كاين جديد خير كبير. داخل arrivage ثاني تاع سربيته، تاع rideau، تاع كوفرطه، ما شاء الله. les serviettes خوتنا، نروحوا les serviettes، les serviettes في l'agrafe خوتنا، سربيته في l'agrafe. وقتاش الاعلان عن الفائزين؟ في ال 20 خوتنا، في ال 20 جونفي، في ال 20 جونفي تشوفوا بعينيكم خوتنا. روحوا شاركوا، روحوا شاركوا، اغتنموا الفرصة هذه خوتنا، كبيرة مع الصغيره، la haute qualité حسين، قوة قوه، الله يبارك. هذه خدمناها عاودت دخلت، tissu تاعها بالطبع خوتنا، قذيفه وتنشف من الداخل، الله يبينها. بضاعة لوز خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. les motifs فيها حسين، كل motif فيه les couleurs، قوه، الله يبارك. سلعه وسومه في الوزارة خوتنا، سلعه وسومه، الله يبارك. عندك ال rose، عندك ال beige، ال bordeaux، bleu foncé وال bleu في ال clair، عندك ال rose clair يا ودي، ال rose fuchsia، الكابوتشينو، هذا كاع motif واحد في المارة خوتنا، هذا كاع في المارة. مازالوا les motifs، وكل motif خوتنا فيه الالوان التاوع، خمسة les motifs ما شاء الله. عندك ال à carreaux شحال شباب خوتنا، ال rose fuchsia تهبل حسين، البوردو بالطبع، الله يبارك، رايحة في ال à points، رايحة في ال à carreaux، واعرة، الله يبارك ما شاء الله. السعر حسين؟ 225، 225 خوتنا، 225، الله يبارك ما شاء الله. هذيك marine. واحد ال motif simple شباب. motif simple، معليش نورو لهم les motifs، وكي يجوا المحل ثاني كيسيبوا les motifs واحد اخرين. مرحبا بكم خوتنا، رانا في البليده ولاد يعيش، حي جواجله، دخل marché نور. بليده ولاد يعيش، حي جواجله، دخل marché نور خوتنا. والله يبارك حسين، ال rayé هذه les couleurs غير ال tendance، الله يبارك ما شاء الله، غير الهبوب وغير الشبوب في الوزاره. قوة قوه، هايلة، الله يبارك، هايلة ما شاء الله. bordeaux وال bleu، bordeaux وال bleu خوتنا، الله يبارك. ال rose fuchsia وال crevette، شحال شابه الكروفات خوتنا، هايلة، الله يبارك. 225، 225، وحده كبيرة وحده صغيرة خوتنا. صحيت صحيت، homme وال femme خوتنا، homme و femme باذن الرحمن. السربيته pour visage خوتنا، السربيته pour visage بالطبع. ثاني l'agrafe حسين، l'agrafe رايحة في البامبو خوتنا، هذه تنشف من الداخل ومن برا، تحفة خوتنا، تحفة ما شاء الله. شحال؟ 25، 25 خوتنا، 4 ب 100، 150 باينة، 150 خوتنا فيه 6، 4 ب 100,000، 25 للقطعه. مرحبا بكم خوتنا. هذا يحوسوا عليه بزاف حسين خوتنا. ال imperméable بزوج مخايد، imperméable بزوج مخايد حسين. ال métrage قول لي شحال؟ صحيت، متر و60 على متر و90. imperméable خوتنا، حاجة بالطبع، الله يبارك، ni غبرة ni ما والو. وثاني ذكرني باللي يطلع ب 30 حسين، صحيت، يلبس ال 30 خوتنا، ال 30 يلبسها عادي normal. شحال السعر حسين؟ 150 mille خوتنا. ال housse وحده راهو ب 200,000 وقيله في ال imperméable، هذا بمخايدو بالطبع، الله يبارك ما شاء الله. 150 mille، 150، 150 mille خوتنا، 150. les couleurs ال gris، ال rouge brique، ال bordeaux. ال mauve، ال aubergine، يا ودي les couleurs غير tendance. ماشي كيما تجوا للمحل خاوتنا، رانا في البليده، ولاد يعيش، حي جواجله، دخل marché نور. ارواح دي les couleurs اللي يليقوا بكم خاوتنا. 3 ب100 راهي خير كبير خاوتنا، 3 ب100,000 راهي خير كبير. ارواحوا للمحل وريقل 35 الحبه، 3 ب100,000. الشورى مازالوا trois modèles حسين، صحيت أربعة. هذه تاع 125، les couleurs تاوعها قوة، الله يبارك. اللي ما داش من هذه ما داش شورى كاع، ما يقولش كاع عندي شورى. شو الله يبارك ما شاء الله، les couleurs شو التحفر تاعها شحال شباب حسين، وال tissu في الحنين، اغسل وعاود. même جاية في الوافي خاوتنا، تجي على 70 متر و90. المخدة تاعها وافيه كذلك، صاير داير بال cordon بالطبع، الله يبارك. عندنا premier modèle وعندنا deuxième modèle وعندنا ال troisième modèle اللي فيه les paires تاع البارح ايه، وعندنا هذا الموديل تاع 90,000 خاوتنا، هذا الموديل تاع 90,000. كل موديل فيه les couleurs تاعو، chaque modèle خاوتنا فيه الالوان تاعو. ال couverture خاوتنا تاع 220 حسين، تاع 160، صحيت صحيت. هذه تاع 160 خاوتنا، تاع 160,000. جاية في الخفيف في الحنين بالطبع، les couleurs تاعها ثاني زاهيين ما شاء الله خاوتنا. 160، 160 في ال deux places بالطبع، 160 خاوتنا، 160 mille. ها شو الله يبارك، هايلة هايله. les couleurs تاعها رايحين في ال tendance خاوتنا، رايحين كامل في ال tendance ما شاء الله. حليناها هذه رويشه. ايه هذيك الموف حليناها، هذو هما مازالت غير هذه ال rose. هاي ال rose تاعها c'est bon. مرحبا خاوتنا. النجمة كاين، النجمة كاين. خاوتنا ال plaid. وال arrière كاين. صحيح صحيح. والفيكتوريا كاين. صحيح. واش عندنا رويشه؟ خوتنا ربعة les modèles، chaque modèle فيه الالوان تاعو كامل. خشينه وكاع في الواد. ب100,000 كامل، ب100,000 كامل، ب100,000. شانيل، فيكتوريا، النجمة وال rayé، وهذه كذلك كاع فيهم les couleurs تاعهم، كاع يديروا ب100,000 خاوتنا. وال tissu واحد ما يتشبه لخو خاوتنا، واحد ما يتشبه له. يليق تكون هنايا باش تعرف ال tissu خاوتنا. شو الله يبارك، شانيل واعر، الله يبارك، واعر الله يبارك، راهي ب100,000 خاوتنا. une place et demie في الخشيش، الله يبارك ما شاء الله. هاي في الوريقه la haute qualité، الله يبارك، très bien fini. 100 mille، 100,000، 100,000. ما بقاتش بزاف حسين، ما بقاتش قد اللي فات. 100,000 ورحي اللوز، 100,000 ورحي اللوز. قوة الله يبارك. فيكتوريا pour bébé خاوتنا 140,000، deuxième âge خاوتنا، deuxième âge. عندنا هي تطلع ويش تاع بلاصة تاع 120. خوتنا une place et demie في الخشيشن في ال dégradé 120 mille، 120 mille، 5 ب600 ولا ايه، 5 ب600 تجي مليحة. الصالون الشورى خوتنا، الشورى في المعمر. دخلتنا هذا الموديل اللي تحبوه بزاف. ها شو الله يبارك ما شاء الله، هايلة هايلة الله يبارك، قوة قوه. فيها زوج مخايد معمرين وفيها jeté، والشوره تاعها خوتنا جاية شغل à côté، شغل رايحة في ال يا ربي فكرني فيها حسين، رايحة شغل على جهة شغل بابيون. شو الله يبارك، ها نص هكا ونص هكا، تجي على 70 متر و90 باينة حسين. زوج مخايد في المعمر وال jeté تاعها صحيح. عندك ال beige doré وعندك الباج وعندك هذه blanc cassé وعندك ال gris وعندك ال vert، هذو هما les couleurs تاعها حسين ما شاء الله. خوتنا الفيرساتشي هذه ما لحقتوش عليها، كاين بزاف ما لحقوش عليها هذه، الله يبارك ما شاء الله راهي disponible. هذه بزاف ما لحقتوش عليها على بالي، باذن الرحمن هذه خطره كاع تلحقوا عليها وتشوفوا البضاعة خوتنا. 220 كذلك خوتنا، فيها زوج ورطل 220 حسين صحيت. ارحي لا نانا خوتنا، هذه عجبتهم هذه حسين. عجبتكم ما شاء الله خاوتنا تاع l'ananas، هايلة très bien finie في الزوج ورطل sans emballage خاوتنا، بلا l'emballage 220 mille. الابل خاوتنا معروفه، الله يبارك ما شاء الله، خدمناها خير كبير. هذه مازالت عجبتكم ما شاء الله، راهي 220 mille خاوتنا، 220 الف، 220. زيد الوريده à côté في الثلاثة ورطل وفي الزوج ورطل. حسين صحيت، زوج ورطل 220 باينة خاوتنا، وثلاثة ورطل 310 باينة كذلك. تاع البقرة راهي disponible. les rideaux خاوتنا، عندنا les rideaux، les rideaux شبوعي تاع ال rideau. عندك les panneaux، عندك هذه، عندك deux panneaux مع ال voile 230، قاذف التلوى 170، عندك هذايا 1 40 1 40 180، وعندنا امت هذا الموديل 150 خوتنا، باش نكونوا باذن الرحمن متفاهمين. قذيفة الهواء 190 هذا الموديل، وعندنا هذا الموديل 170 الف حسين، باش نكونوا واضحين في الصوره. هاي الله يبارك ما شاء الله 190 الف، 190 الف بالطبع. الله يبارك ما شاء الله، هذا فيه زايد couleur على الاخر حسين. هذه ال blanc cassé. ايه blanc cassé زايد على الاخر، الاخر ما فيش ال blanc cassé، وهذا ما فيش البوردو حسين. اثبات صحيح. قلنا rideau هذو ال deux panneaux خاوتنا كاع 190 الف. عندك هذا هذا وهذا وهذا كاع 190 الف. عندنا deux panneaux مع ال voile في الفراشة خاوتنا، deux panneaux مع ال voile 3 pièces خاوتنا، deux panneaux مع ال voile. شحال درنا لحسين؟ 150 الف pour enfant، 150 pour enfant. الله يبارك ما شاء الله. ال gris جا للولاد هذا حسين، خاطش بقات لنا gris في الفراشة ولا rose في الفراشة. هذا واش باقي لنا؟ deux couleurs ما شاء الله، fillette و garçon ما شاء الله. les rideaux كاين خاوتنا تاع الوريده، الله يبارك. راهو رخيص حسين، راهو رخيص 250 باطل. هذا منه من 180 le mètre حسين، وانت تخيط تشريو les anneaux تشريو تقرب. هذا قاضي ماضي خاوتنا، قاضي ماضي 250 باطل باطل يا مواطن. مرحبا بكم خوتنا في الوزاره. les couleurs غير ال tendance ما شاء الله ما شاء الله. كاين ال chargé هذايا يدي 350، هذا chargé هذا فيه اربعة وردات في الوسط، شو الله يبارك قوه، الله يبارك 350. الوريده هذا ما شاء الله حسين، ما شاء الله هايل هايل. كاين واحد les motifs ما وريناهمش تاع 750. ايه كاين الاولى الاولى ايه خاطش الصباح صح. هذا 80 خاوتنا، وراو هذاك الاولى حطيناه كاع خلاص. كاين الحبيبة، كاين الحبيبات هذايا زوج ب 150 خاوتنا في الاولى. هذا الموديل زوج ب 150، زوج ب 150، زوج ب 150 الف ما شاء الله. غدوه نزيدو نجيبوهم، غدوه نزيدو نحطو منهم هذو les modèles خاوتنا، غدوه نزيدو نحطو les modèles. Bon pour le moment هذا واش كاين، هذا واش كاين. بارك الله فيكم خاوتنا، ربي يحفظكم على الدعم كامل تقدموه لنا سواء في اليوتيوب ولا في الفيسبوك. خاوتنا كيما قلت لكم، عرفت التليفون تاعك حسين؟ numéro؟ لا لا، ادخل اليوتيوب، عندك اليوتيوب؟ يوتيوب، ادخل اليوتيوب دير شو وزارة العرائس، وري لهم كاع واش كاين التفاصيل. طنبوله واعرة رانا نديرها في اليوتيوب خاوتنا، دخلوا اغتنموا الفرصة ما شاء الله. وزارة العرائس بالعربية باينة، ها هيك تصيبوا له même واسمو كل تصيبوا، ها هو صحيح. تدخل دير abonner، ادخل les vidéos حسين، صاي هاي طلعت abonné. دوكا اخرج شو وحده، اطلع شو les vidéos، ها روح شو les vidéos، اطلع زين، ها الفيديو تاع المسابقة باش يروحوا له direct. ها تشوف فيه حسين، هذا اسمك لقبك الولاية تاعك، ساهل ما ساهل. شروط المسابقة ساهلين، شروط المسابقة ساهلين خاوتنا. ادخلوا لهذا الفيديو، اسمك ولايتك ما شاء الله تبارك الرحمن، راك شاركت معنا بالطبع الله يبارك. مرحبا بكم خاوتنا، دعموا ولاد بلادكم خاوتنا، ربي يحفظكم، نحبكم في الله خاوتنا، والسلام عليكم ورحمة الله.